مدام مقدورين اتفضلي. سلام يا وسابونا. قدسك قلت إن المسيحيين لحد القرن الرابع الميلادي ما كانوش بيحتفلوا بيوم الجمعة العظيمة منفصل عن القيامة. يعني مثلا احنا دلوقتي يوم الجمعة العظيمة عندنا صلوات مختصة بيوم الجمعة العظيمة، وصلوات ليلة العيد للقيامة مختلفة. يعني هل هم كانوا بالطريقة دي بيعيدوا يوم السبت مثلا، ولا برضو استيل بيعيدوا يوم الحد؟ يعني ازاي ما يفصلوش الاثنين عن بعض؟ في القرون المبكرة للمسيحية ما كانش فيه فاصل بين الاحتفال بآلام الرب والاحتفال بقيامته. كان الاحتفال بهذين الحدثين معا، فما كانش فيه حاجة اسمها الجمعة العظيمة زي ما احنا حاليا بنمارس في الكنيسة. اللي بنمارسه في الكنيسة حاليا في الجمعة العظيمة ده لا يتعدى القرن ال11 الميلادي، واللي بنمارسه في سبت الفرح حاليا في الكنيسة ده برضو يعود إلى القرن ال11 الميلادي. ده من ترتيب البابا خريستوزولوس. احنا عندنا دليل على كده، قوانين اسمها قوانين أبو صلح يونس ابن نانا. القوانين ديت أول قوانين عربية مترجمة من اللغة اليونانية. بنعرف منها أن يوم الجمعة العظيمة ما بيكونش فيه الصلوات اللي احنا بنمارسها والألحان دي، كانت عبارة عن اجتماع في الكنيسة لقراءة الأسفار المقدسة فقط. لكن في القرون المبكرة زي ما السائحة الإسبانية إيجيريا راحت كنيسة أورشليم، لقتهم في ليلة عيد القيامة بيحتفلوا بآلام الرب وقيامته معا. فاللي كان واقف يقرأ الإنجيل في هذه المناسبة بتحكي إن الشعب لما سمع قارئ الإنجيل وهو بيسرد آلام الرب كان الشعب بيبكي. ولما انتقل إلى الحديث عن قيامة السيد المسيح الشعب بقى فرحان بسبب التفاعل الشديد بين ما يسمعه الشعب وبين تأثره بالأحداث اللي كانت قريبة جدا من زمان. فواضح هنا إن في احتفال مزدوج بالآلام والقيامة معا. علشان كده احنا لما نيجي نعمل دراسة مثلا يعني على الدوكسولوجيات الخاصة بعيد القيامة وعاوزين نعرف أي الدوكسولوجيات أقدم من الأخرى، فالدوكسولوجية اللي تتكلم عن الآلام والقيامة تبقى أقدم زمنيا من الدوكسولوجية اللي تتكلم عن القيامة فقط. فكان الاحتفال بالاثنين مع بعض، لكن يوم الحد برضه. شكرا يا أم.